هي هيك عيونك حلوين اسم الله. اضل احبك، اضل احبك. هسه مرحلة التصفيط، يعني ناخذ هذا وناخذ هذا، نحطه هنا، وناخذ هنا لقطات، ناخذ مني ونحط شي هني، شايفين ربع؟ اقول لك انت مرة يمني مرة. هذا ناخذ شي شلون كذا. هاي وين هسه؟ سوري، انت مو عايش بروسيا؟ بسوريا كنت قبل؟ اي بسوريا. مو بحلب؟ يلا احكي سوري. لا الحلبيين لغتهم يا اخي ثقيلة كلش. جربتها يعني جربتها بتحدي اللهجات حبي. يعني عندهم غام بغنه. احكي خليجي، انا ما حددت لك، قلت لك احكي خليجي. تكفى عطنا طماطم زيادة مثلا، حلو؟ حط الطماط. حط الطماط يا عيال. لا okay، حول سوري. نرجع سالفتنا، احكي لي اي شيء سوري لازم. بس حط بدك ويصير كل شيء سوري. شو بدك خيو؟ اذا لك هاي لبنان انت وين رحت؟ لك ارجع. لا بندورة، لا خيو بندورة. لحظة خلينا نغير شوي، نسوي لغات اجنبية. سيبيتشي. لك عوف السبيتشي. حصة نامت؟ هاي وين؟ هاي يا لهجه. لك اسمعني، خلينا شوي نحول اجنبي لو نبقى العربي ونعدد لهجات. روسكي براتان. لا باروسكي قلبت؟ نحطها هنا. حلو. اقلب اماراتي. شنو اماراتي؟ اماراتي خليجي. شنو يعني ما تعرف خليجي؟ شنو ما تعرف؟ okay. ما هم كلهم شو يشابهون سعودي وهذول. هو خليجي يعني. انا ما شفتوا ميروسكي. كلها تعرف ان احنا عايشين بروسيا وما نريد نحكي روسيا هسه. انجليزي مثلا شوي هيك title. How are you doing؟ عوف الانجليزي كلش بعيد من يمه، كلش بعيد من يمه. المتعلمين من Counter Strike نيجيري. يلا احكي نيجيري. مثل الافارقة، مثل الافارقة. ايه. What are you doing? What are you doing? محمد. محمد. اي والله الافارقة هيك يحكون من يحكون انجليزي. بعد حبش عندك مواهب. ما شفتوا ميروسكي. كلها تعرف ان احنا عايشين بروسيا وما نريد نحكي روسيا هسه. انجليزي مثلا شوي هيك title. How are you doing? عوف الانجليزي كلش بعيد من يمه، كلش بعيد من يمه. المتعلمين من Counter Strike. عندي مواهب؟ يعني لهجات، احكي لي. عراقي. يعني اساس انت من الصومال. يا اللهجات كلها تختلف، بس عندك يعني مثلا بتسوري شلون نقول محمد؟ شلون ايش قلت؟ يعني كنا نلقى واحدة عراقية تعرف تسوي بقلاوه مثلا، غير؟ انت شو تريد يعني؟ لا قبل شوي سالتني بالله عليك؟ تزوج واحدة مثلا عراقية. انت مو متزوج روسية؟ لا مو هي ما تدري روسية، يعني هي تكون يعني تتزوجها بالبوقه. هي من هاي اختي وهي ما تعرف. يعني اذا سالتك من هاي مرتك تقول هاي اختي. ايه، ومن مثلا اروح وياها يكون يوم خميس بالغرفة عشان تبكي. يا هسه تريد عراقية؟ تريد عراقية؟ والله صورتك عبود. قلب روسي يقول ما اعرف احكي عربي. يا ربع اشاقه. هذا ماني شيء كان فيس كام. نحاول. بس اهم شيء اذا ما تبغى مرجعكم عليهم. الله اكبر. شوف حبي، بس انا صورتك عادي؟ ها؟ صورتك انا عادي؟ يا الربع يعني اسالكم على دشداشه، يقول لكم من باسطنبول والقران ضروري، اللي يعرف مكان يبيع دشداشه باسطنبول خلي يكتب لي. تقولوا لي ليش مزين شعرك، شعرك طويل احلى؟ برفكم من يطول انا بعد ما قصة. بس هسه شو يسمونه؟ الدشداشه من يندل محل باسطنبول يبيع دشداشه بربكم؟ ها؟ ممكن توخر التو اللباس مالتك يا ربع؟ بس بعد لقطة براق انا اتعارك وياك من ورا هاي السوالف مالتك من تبوق من الجزر. احترافي الله يا اخي اسكت يا ربع. بعد لقطة شلون صارت اقسم بالله. يعني هذا الشخص يطلع هيك لقطة يا ربع. حلاق what the fuck، طباخ، حلاق طباخ، خوش ولد. تريد تتزوج مو حب تلقى لك وحده عربية. عربية شرط غير اللي بيك عراقية. الله اكبر يا ربع. الصوت انفتح مال الباب. من اجانا؟ من اجانا؟ الله الله، اجى الكابتن كرم. هلا باهل فلسطين. وصلوني بصراحة كم كي. خرب يوم هذا ما يقول هلو. وصلوني هنا اليوم يا ربع. هذا الكابتن مالتنا.